مرحبا بكم خوتي خواتاتي المشاهدات ديالي على قناتي وقناتكم كاديشان. فان شاء الله البنات فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله باش نلقاكم في احسن حال، ونتمنى ان ما يدخلش عليكم البرد يعني بكثرة، يعني راه البرد جاي وحنا في الموسم ديالو، نتمنى ان البرد ما غلبكمش. فان شاء الله البنات فكما عودتكم دائما كنلوح لكم الجديد في قناتي، اي حاجة درتها كنبغي نتقاسمها معكم. فالبنات اليوم فيديو غادي تشوفوا معايا la recette ديال اليوم اللي هي كالتالي ان شاء الله. فمن بعد ما نبداو la recette ديالنا ان شاء الله، فبغيت غير انني يعني كما كنطلبكم دائما بارطاجيو le maximum البنات فضلا وليس امرا la vidéo ديالي، واللي ما مشتركاش تحاول انها تشترك في القناة، اللي جديدة على القناة تفعل جرس التنبيهات وباش يوصلكم جديد ديال الاشعارات ديال اي فيديو لحتو، يعني تكونوا على تواصل بجديد فيديوهاتي على القناة. وان شاء الله فاللي كيشاهدني كنشكرو بزاف من هذا المنبر، وكذلك كنشكر يعني الدعم ديالكم، كنشكركم على الميساجات اللي كان يعني كيكونوا بيناتنا في l'espace ديال الميساجات. فنتمنى انني يعني راني كنجاوب اي واحد. فان شاء الله البنات فيديو ديال اليوم وال partage يعني فضلا وليس امرا. فالفيديو ديال اليوم البنات هو كالتالي. فالبنات اليوم غادي نتقاسم معكم هاد الوصفة الجميلة السريعة، هي كالتالي: معقودة بالبطاطس على طريقه المطاعم، ويعني بطريقة سهلة وكتجي مقرمشه، ويعني وبغير يعني الطريقة القديمة يعني التقليدية اللي كنا كنديروها يعني بال chapelure والبيض. فهذه طريقه جديده، طريقه المطاعم. فبعض المرات كتاكلوها في شي بلاصة كتلقاوها مقرمشه ويعني و lisse، يعني ما فيهاش هذوك شنقولوا دوك الحدبات ديال البطاطا ولا شي حاجه، يعني كتجي مقاده. فهذه هي الطريقة ان شاء الله. فالبنات الفيديو كالتالي والمقادير هي كالتالي. فكنحتاجوا البنات تقريبا يعني واحد 4 ديال البطاطس متوسطه اللي قطعتهم، ها نتوما البنات، يعني على هذا الشكل البنات، ها نتوما قطعتهم بطريفات صغار يعني باش ما يستغرقوش في الطهي ديالهم يعني مده اكثر. يعني غسلتهم وقطعتهم بهذا الشكل، ومن بعد غادي نديرهم ان شاء الله يتسلقوا في الماء مع شوية ديال الملح. وغنحتاجوا كذلك البنات للقلي زيت، يعني زيت نوار الشمس اولا زيت الرومية كما كنقولوا، اولا زيت لوسيور، كل واحد شنو كيقول يعني على حسب المنطقة او على حسب البلد. غنحتاجوا كاس د الماء، هانتوما كما كتشوفوا، يعني ماء معدني دافي ما تنساوش. وغنحتاجوا البنات تقريبا واحد شوية ديال الدقيق، تقريبا واحد نص ربعه، يعني غير يعني اللي غادي يقدكم باش تصاوبوا هاد يعني السائل ديال فاش غادي ندردروا المعقوده. غنحتاجوا البنات شوية ديال ال fromage râpé اولا الجبن محكوك، هانتوما. غنحتاجوا البنات هنايا عندي جوج تتبيلات. فالتتبيله الاولى هي كالتالي للدقيق، والتتبيله الثانية هي كالتالي للمعقوده. فبالنسبه للبنات التتبيله ديال الدقيق هي كالتالي. كنحتاجوا البنات كما كتشوفوا يعني على عينيكم الخميره الفورية هي كالتالي، هانتوما. وغنحتاجوا البنات شوية ديال الاسكنجبير، هانتوما يا. غنحتاجوا كذلك شوية ديال الكمون، غنحتاجوا شوية ديال الخرقوم البلدي ها هو، وكذلك يعني الفلفل الاحمر ولا التحميره، وكذلك شوية ديال الابزار البنات، وكذلك شوية ديال الملح. هذه يعني مقادير اولا les épices اولا العطريه ديال الدقيق باش غادي نصوبوا الخليط ديالنا. وكندوزو يعني التوابل ديال المعقوده هي كالتالي، تقريبا نفسها، يعني غادي نزيدو عليهم غير شي حويجات اللي هي كالتالي: شوية د الملح البنات، قبصه الملح، شوية د الكمون، شوية د الخرقوم، ها هو هذا الخرقوم البلدي، شوية ديال الابزار، شوية ديال الفلفل الاحمر اولا التحميره، شوية ديال اسكنجبير، وشوية ديال هادو هما اللي زايدين على هاد التوابل. زايدة عليهم البنات جوج فصوص ديال الثوم، وزايد عليهم يعني هاد الكزبر يعني اللي هو راه هانتوما مقطع، ويعني وانا كنديرو في الثلاجة بهذا الشكل، كتهزو morceau وقت ما احتاجيتو كتهزو بحال هكا. فهذا قزبر وهذا يعني الثوم. فندوزو على بركة الله باش تشوفوا معايا كيفاش غادي نبدا المعقوده ديالي. وكما. وكيفاش غادي دار هاد المعقوده ان شاء الله. فاول حاجة غادي ندوزو يعني المرحلة الاولى، وهي اننا غادي نديرو هذاك البطاطا، يعني انها تسلق، نديروها تسلق مع شوية ديال الملح وشوية يعني ديال زيت العود، اختيارية، اللي بغى اللي ما بغاش ماشي مشكل، تقدروا تقتصروا غير على شوية ديال الماء، تقريبا لتر الماء وشوية ديال الملح. فالبطاطا ديالنا هي على كالتالي، كنديروا ليها شوية ديال الرشيشه ديال الملح بهذا الشكل البنات. فمن بعد كنديروها تسلق تقريبا واحد 10 دقائق، ما غاديش تاخذ يعني من الوقت ديالنا بزاف. فان شاء الله من بعد ما درنا البطاطا ديالنا كتسلق، غادي ندوزو البنات باش نديروا المرحلة ديال اننا غادي نصاوبوا هاد الخليط ديال باش غادي نجمعوا، فاش غادي يعني ندوروا البطاطا ديالنا اولا المعقودات ديالنا اولا les croquettes ديال ال pommes de terre. فان شاء الله بغيت يعني نتقاسم معكم واحد الطريقة سهلة ومهله، بلا batteur بلا والو، فحصريه. فراه la plupart ديال الناس دابا ولاو كيديروها في المعقوده. فإلا عندكم شي يعني شي تقريبا شي قرعه تكون ديال الزجاج اولا ديال البلاستيك بحال هكا، فغادي نحاولوا اننا نديروا بسرعة هاد الخليط ديالنا. ف تقريبا البنات ها نتوما غتشوفوا معايا انني غادي ندير تقريبا هذا الدقيق بهاد الطريقة، فتقريبا نص رابعه. ها نتوما البنات فبهاد الطريقة البنات غادي نصاوبوا هاد السائل. فمن بعد البنات غادي نديروا شوية ديال المياه سخونة دافيه، ها نتوما البنات بهاد الطريقة. بالنسبة للتوابل اللي درجت معكم البنات، ها نتوما هي هذه، غادي نحاول انني نخلطها، اللي فيها الخميره الفورية واللي فيها سميتو. فها نتوما غادي نحاول انني يعني نخلط كلشي بهذه الطريقة، يعني كنحاول انني نصاوب واحد السائل اولا واحد يعني العجينة، ماشي هي غتكون بحال العجينة ديال البغرير اولا البانكيك. فهذا هو يعني السر في هذا la chapelure، يعني بطريقة المطاعم. وعفوا هذا هو الطريقة ديال، بغيت نقول لكم الطريقة ديال la chapelure ماشي la chapelure، لان جاني la chapelure في راسي. هذه هي الطريقة ديال المعقوده اولا les croquettes ديال ال pommes de terre، يعني الطريقة الجديدة، يعني بديل كنديروا الدقيق وهاد التوابل، يعني بديل la chapelure، يعني بدل ما نديروا la chapelure والبيض اللي كنا كنقلبوها فيها وكنقليوها، كنديروا هاد الطريقة اللي هي جديدة. فمن بعد البنات هاد الخليط ديالنا كنحاولوا اننا نديروا ليه بحال هكا البنات، ها نتوما كلشي مخلط، يعني تقريبا واحد كنحاولوا نحركوه بهاد الطريقة. فكما كتشوفوا معايا البنات فالخليط ديالنا هو هذا، من بعد ما نخطوه هكا بهاد الطريقة يعني السهلة والبسيطه، فراه كيعطينا تقريبا يعني واحد المزيج اللي كيجيكم البنات كما غتشوفوا معايا. ها نتوما البنات، فكنحاول البنات انني الا كان محبب ولا شي حاجة كنصفيه، ما كانش محبب راه غادي كما غتشوفوا معايا غادي نخوي في الزلافه وباش نكملوا la vidéo. فبالنسبه للسائل ديالنا هو البنات، من بعد ما هانتوما راه كيجي تقريبا بحال السائل اولا بحال العجينة ديال البانكيك، هانتوما بحال هكا، اولا العجينة ديال البغرير، فكل واحد شنو كيقول ليها. من بعد كما قلت لكم البنات، فاللي جاها محبب ولا شي حاجة تقدر تصفية في مصفات، هانتوما كيجي من بعد هكا. ففي انتظار ان البطاطا ديالنا اولا البطاطس ديالنا انها تسلق، كنحاول انني ن préparer يعني هاد الثوم باش نجمع كلشي المقادير من بعد السلق. فالبنات بالنسبة للبطاطا ديالنا une fois كتسلق كتقطروها يعني sur place، كتقطروها مزيان ومن بعد كتمعكوها مع هاد المقادير، وما حدها هي سخونة يعني باش المقادير يعني تندمج مزيان مع ديك السخونيه ومع ديك البطاطا باش تنسم لينا. هانتوما البنات بهاد الطريقة. فصافي يعني من بعد غادي ندوزو باش نجيبو البطاطا ديالنا نخدموها. فالبنات، من بعد ما تسلق البطاطا ديالنا فهو على هذا الشكل، راني سلقته وحطيته على جنب. ومن بعد غادي نحاول انني يعني نمعكو. من بعد فاش غادي نمعكو كنحاول انني نخلط معاه المقادير. فغتشوفوا معايا، يعني حاولوا انكم يعني تمعكو حتى الاخير ولا يعني تكرازيوه بحال هكا. هانتوما يعني ما تخليو حتى حبه البنات باش تجيكم المعقوده ديالكم يعني lisse، يعني على طريقه المطاعم. فهاديك ديال la chapelure والبيض يعني كتجي شوية حرشه، فهذه راه كتجي lisse يعني هذا ملسه. هانتوما البنات بهذه الطريقه. وكذلك كنحاولوا البنات يعني كنديروا المقادير اللي درجت معكم. هانتوما ثوم يعني وهذا ثومه والقزبر يعني وكاع les épices. كنحاول اننا هانتوما البنات، فكنحاولوا البنات كذلك اننا نزيدوا هذا ال fromage râpé. هانتوما البنات، فمن بعد البنات كنمعكو، يعني كتحاولوا انكم تدخلوا فيها يعني المقادير ديالكم يعني قدر المستطاع هكا. فمن بعد البنات راني درت الزيت ديالي كما شفتوا معايا، هاد الزيت ديال نوار الشمس اولا زيت الرومية كل واحد شنو كيقول ليها. فباش نبدا معكم المرحلة ديال الطياب، درت الزيت ديالي كتسخن في مقلاة. فمن بعد غتشوفوا معايا كيفاش غادي نقادها وكيفاش غادي نقليها. نتوما البنات بهذه الطريقة. فهانتوما البنات بالنسبة للعجينه ديالنا اولا ماشي العجينة وانما هاد la pâte ديال هذا ديال المعقوده، هي تجمعات كتجي على هذا الشكل البنات. فكنحاولوا غير بعجاله انني يعني نشوف معكم، يعني نوريكم غير الطريقة اللي غادي تحاولوا انكم يعني تاخذوا كويره هكا بحال هذا الشكل، بحال الشكل ديالي الا غنديروا غريبة كديروا ليها بحال هكا انتم كتحطوها البنات بحال هكا. فبهاد الطريقة كتحاولوا تكوروها وتحطوهم على جنب حتى كنساليوهم كلشي، وديك الساعة كنبداو يعني اننا ندوزو للطريقة ديال اننا ندوزوها في هذا السائل. ومن بعد القليه البنات. فهانتوما البنات راه كتجي lisse البنات. هذا هو يعني الطريقة الجديدة ديال المعقوده في المطاعم، ما بقاتش يعني كدار يعني بال chapelure والبيض يعني، وكتجي هكا يعني بهذا السائل هكا. déjà هي lisse هكا، زائد ان فاش كندردروها بهذا كندوروها في هذا السائل، فكتجي يعني بزاف يعني كما كنقولوا lisse، يعني ما فيهاش هذوك الحدبات ديال ال chapelure. هانتوما بالدقيق والمقادير، يعني هذه هي الطريقة الجديدة البنات. هانتوما البنات يعني كتاخذوا المقياس ديالكم. فهاد المعقودات البنات راه زوينين، يعني تقدروا ديروهم ك salade، يعني شلاضه ولا تحطوها يعني بحال شي salade هكا مع الغديوه ديالكم ولا مع شي طبق رئيسي. هانتوما البنات، هانتوما. فدابا غادي ندوزو للطريقة الثانية اللي هي غادي نبداو اننا يعني نطيبوا هاد المعقودات ديالنا. فهانتوما البنات من بعد ما المعقودات ديالنا يعني كورتها، غادي نحاولوا انني نوريكم الطريقة البنات. هانتوما البنات كتحاولوا انكم تهزوها. فاللي بغات البنات اللي بغات راه كاين واحد الطريقة يعني كيجيو قاصحين شوية، فاختياريه. اللي بغات البنات راه غادي غتاخذ سميتو، غادي تاخذ هاد المعقوده من بعد ما غتكورها كلشي، غتحطها تقريبا واحد ربع ساعة يعني في المجمد، ماشي في المجمد وانما في الثلاجة، يعني درجه متوسطه تما فين كنديروا الخضرة وهذا. غتحطيها يعني في واحد le plat، ومن بعد غتغطيها بورق يعني السولوفان اولا البلاستيك الغذائي، يعني غير باش يعني كتخرج منها الصهد اولا يعني كتولي قاصحة شويه. فاللي بغات، اللي خافت انها تفرتت ليها حيت هي ما حدها سخونة تقدر تفرتت، اللي يعني هاك يعني متعوده انها ديرها فما تحتاجش هاد الطريقه. فبحالي انا دابا انا ما درتهاش، فكندوزو البنات نديرو بحال هكا البنات. هذه هي الطريقة ديال المعقوده ديالنا. ها نتوما كدوروها في هاد السائل، ها نتوما البنات بهاد الطريقه، ها نتوما البنات بهاد الطريقة، يعني فطريقة سهلة يعني وما صعيباش البنات. كتحاولوا انكم يعني تقطر غير شويه. فمن بعد البنات غادي ديروها في الزيت اللي راني قلت لكم درت الزيت كتسخن. نتوما البنات كتحطوها في الزيت يعني سخونة. هانتوما البنات ندوزو للطريقة الثانية اولا المعقوده الثانية بهذا الشكل. بحال الشكل ديال يعني كتحطوها انها يعني تفند في هذا الخليط. هانتوما وقطروها البنات. فكما قلت لكم البنات اللي خافت انها يعني تعوج ليها اولا يعني déforma ليها لانها باقا سخونة، دير هذه الطريقة اللي قلت لكم، يعني تكورها بحال هكا، يعني تكورها بهذه الطريقة وتحطها في تقريبا الثلاجة واحد ربع ساعة، يعني غير كتقصح وديك الساعة راه كتحكم فيها. sinon دير بحال هكا وتنوض نايضه كما كنقولوا. فهانتوما البنات كتحاولوا انكم طيبوا المعقودات ديالكم، ويعني وفاش كيطيب لتحت كتحاولوا كيطيب غير شوية كتحاولوا انكم تقلبوها، ولكن يعني ماشي دغيا غتقلبوها باش ما تفرتش لكم. une fois كتحسوا بها يعني تقرملات شوية وشاده في راسها، غتحاولوا انكم تقلبوها للوجه الاخر، وهكا يعني تتبان لكم يعني تحمرات. ف voilà البنات هذه هي النتيجة ديالي النهائية ديال المعقوده بالبطاطس بطريقة عصرية وبطريقة المطاعم الكبرى، ويعني وبطريقة جديدة بدون chapelure وبيض. فان شاء الله البنات النتيجة النهائية هي كتجي بحال هكا البنات، فراه كتجي مقرمشه وكتجي يعني متبله مزيان، ويعني ودوك التوابل يعني راه لان كترقدي ديك la pâte من بعد ما رقدناها مع التوابل واحد تقريبا واحد 2 دقائق، يعني راه تبلات لينا هاد المعقوده، يعني فيها مذاق الثوم وفيها مذاق يعني المذاق ديال العطريه ديالنا. فكتجي يعني من بعد القلي بهاد الطريقة البنات، هانتوما كتجي مقرمشه وهائله البنات. فكنعتذر بعدا البنات على الاضاءة لانني نسيت ما شعلتش ال ring light حتى الاخير ديال الفيديو، فما عرفت كي غيجيكم في la vidéo ديالي في الاول غيجيكم شوية مظلم، فمعليش. l'essentiel اولا المهم هو انه la recette ديالكم تطلع لكم وتتبعوا يعني الطريقة من الاول باش تصدق لكم ان شاء الله. فان شاء الله هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، معقودة بالبطاطس، معقودة ديال البطاطا اولا les croquettes ديال pommes de terre بطريقة عصرية يعني سميتو بلا chapelure وبلا بيض، يعني بسائل الدقيق. فان شاء الله البنات بارطاجيو ال maximum، فعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم جديد التنبيهات ديال اي فيديو لحتو البنات، فضلا وليس امرا، وبارطاجيو ال maximum وديروا لي واحد texto، فاللي ما فهمت شي حاجة نقدر يعني نجاوبها الى هذا توصلت بال message ديالها. فان شاء الله بصحتكم وراحتكم، فالى فيديو قادم ان شاء الله على قناتي وقناتكم كديشان.